تحضيرات المغرب اخويتي. زيدي تشوفي شنو commandيت من Temu. ماشي اشهار اختي، اللي تعرف حق ال site ديال Temu كيف يديروا الاشهار عتقيني اختي يرحم بوك. المهم غنشارك معاك هادشي عاد وصل دابا. سير راجلي الهلا يحرق فك في الشعبة، كطلبت لي حاجة ونسيت انا كاع تا وصلت ليا. المهم غنبدا معاك بهاد السبرديله ديال ولدي. شوفي لي اختي كنمشي بها للمغرب. Commandينا ليه جوج، وحده راها جات السبت اللي فات راه لابسها ماشي لابسها المدرسه، وهذه اختي قلت نخزنها ليه قبل ما يجي باش تبقى هكا زوينة نمشي لابسها. شوفي معايا غتسمعي الصداع اختي ديال الكوكوطه ياكي. خدي الاولى وشوفي لي اختي باش نتسيلفا يا اختي ونوريك ونصور معاك vlogات زوينين. ديري متابعه، ديري متابعه. بغيت لك اش بغيتك على الملاير يتبعوك، قولي امين. شوفي اختي هادي باش نبقى نصور لكم هكا نهزها في يدي وداكشي تجي ساهله، ونبقى نحط لكم فيديوهات طوال في اليوتيوب. ديري متابعه في اليوتيوب. هانتي انا راني كنتفرج في راسي باش نكمل السوايع غير من التليفون ديال راجلي، شتي غير من تليفون راجلي كنحاول حتى وحلت في السوايع البنات. المتابعة كاينه ولكن وحلت في السوايع. المهم هادو غادي نخليهم ان شاء الله حتى نبدا. المهم هادي راه سيبورا وكدير سيلفي وفيها ميكرون باش اختي نهضر تسمعوني ياكي. وخدينا هادي، خدينا غير وحيده نجربوها على من بعد. هادي عرفتيها تريه غادي تكون في الجنيب ديال كتجي هكا لاصقه في الحيط. خدينا غير وحده حتى نشوفوها واش خدامه واش ما خداماش، عاد نجيبو الاخرين ان شاء الله. نديرها في بيت النعاس كيكون اللور في ديال الناموسيه. المهم كعرفتي ياك. يلا خوتي اللي كتعرف ال site ديال Temu باش نبقى نخدم معاهم ترسلوا ليا في الخاص، الله يرحم لك الوالدين. ودخلي اختي اليوتيوب ديالي متابعه وشوفي ليا الفيديو، الله يرحم لك الوالدين. ايوا العجينة اختي راكم وليتو عارفين اش كندير فيها. هنايا اليوم درتها بالشعير وال force، ماشي الشعير اختي القمح الكامل، الشعير ما بقاليش وما لقيتوش البارح عند الكسار. البنات اللي كيسولوا على العجانه راهي كاينه في تيك توك شوب ديال كارفور. عاودتو غير الفيديو اللي قبل راني مطاقيه لكم ديك الكريريسه تما غادي تلقاوها. سوا هذيك اللي حاطه لكم انا ولا كاين نوع اخر، خذوا اللي بغيتو راه كتجيكم حتى للدار. الارسال gratuit البنات، الصراحة زوينة كتعجني فيها كتخمري فيها. انا ملي خديت العجانه وانا مهنية على العجين مابقيتش كنهز لي الهم، وكي قلت لكم كتسخن فيها معايا سخونة دغيا كتخمر لكم الخبز. المهم هنا راني قسمت على ثلاثة الخبيزات، غادي اختي نكرسها. راه commandيت وحده لماما ان شاء الله تجي نهبط عليها في الصيف باش اختي راه كتعجن بزاف، خاصها وحده كبيرة. نيت خديت لها وحده كبيرة تجيها ان شاء الله ون partagerها معاكم. المهم هنا كنقرص هاد اللويطات هادو كينفعوني، هادو اللي خديت من Aldi. كنخمر فيهم حتى هما، كنطيب فيهم من داك الشر رفيع ناضين اختي. هنا صافي كرصتهم ساليت، غادي نغطيهم يخمروا فيها نيت، وغادي اختي نطيبهم دغيا دغيا. شوف كتحمر طياب واحد واعرة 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 واعرة. هنايا خلاص دائما غادي نحيدو هكا سخون نغطيه باش يرجع عليه داك الصهد ويبقى الخبز رطيطب ومقرمل في نفس الوقت. المهم هادشي. عقلتي على الدجاج اللي رقدت معاك، هزني البانيو وتبعيني وجيبي اختي بطاطا بجلودها حكيها مزيان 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 مع واحد البصله قطعيها هكا خوتي طرينشات، يكونوا رقاق هكا باش يطيبوا حيت ما غنسلقوه ما والو، direct اختي في الفران راه كيجي واعر بنين بنين ما تشبعوش منه. هنا غادي نزيد ليه الملح والابزار والثومه poudre والاعشاب منسمه. هذه اختي راه نفعتني راه هناتني. الزيت العود والزيت حتى في الدجاج كي قلت لكم في الاول ما كنديرش الزيت حتى للتالي عاد كنديرها. غادي نخلوط ونجلوط ديك بطاطا هكاك. اختي غادي نسرح هنايا اللاطه فيها papier cuisson اختي الكاعيط غير اللاصق، عرفتيه اخوتي اللي ما كانش اختي اللي طلعونا به ولا obligé دابا. المهم خبر في راسك اختي اللي بغيتي تضربي التماره وتحكي ديك اللاطه من بعد، هي راه محكوكه محكوكه راه كيهبط لها ليدام وهي قهرتينا في عظامنا، زيدي هضري كملي. المهم تاخدي بصله غ trancherيها هكاك، بغيتي ديري الفلفله بغيتي ديري مطيشه داكشي كيبقى اختي ديالي لك. حيت اختي غندير معاهم السلايط كنختصر اختي ندير هك وندير هك واعر الحال. المهم كي غنوريك كي غيطيب طاب جا محمر جا بنين، ولكن اختي ما كان فينا الجوع كنت باغا نخرج بالزربه ما صورتش لك اختي كي جا. غتحبي تحرق ولا شي حاجة الله يختي لك لينا جا على مزيناتو. mais اختي في وقت الغدا كان ولدي شاف التليفون وانا تانا نسيت اختي، دخلت عمية مع جا بنين وزين دخلت فيه طول وعرض جا محمر وجا داك اللوين ما نقولش لك اختي بلا ما تسني نوريك النتيجة. ايوا اختي لقيتوني قاعدة هنا في هاد الجريدة هادي اللي بحال الغابة حدا واحد الواد وواحد المنيضر واحد الاوزات كيعوموا حدايا كيشبهوا ليا بطبطات اكثر مني، هما جايين عندي انا غندور لكم. دخلت ولدي هنا لل sport وكنتسناه باش يخرج نديه la piscine ان شاء الله. المهم نهار الاربعاء كنبغي ندوز وقيت زوين مع ولدي، سواء نخرجوا ندير ماكدو سوا la piscine. المهم شوف شوف شوف، غادي يهربوا، راهم مشاو يا اختي، تخشاو تحت الشجيرات. عرفتي زوينين، كيحمقوا كيحمقوا حق حق يحمقوا. ويا اختي شوفي انا اختي الا حسن ضالتي في الارض، سرحت اختي رجليا في الربيع. كتسمعوا الصوت ديالهم، هما خارجين، هما خارجين. شوفوا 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 شوفوا، راه خارجه، راه خارجه، راه شفتوها، كيحمقوا كيحمقوا. كيصعب هذا الجو هاد يا اختي وزوين. عرفتي الجو واعر اليوم في كاركاسون، قلت لكم الجو كيحمق والله. المهم الاربعاء كنبغي ن profiter مع ولدي، ما كيقراش، كنبغي ندير ليه دوك الحوايج اللي كعزازين عليه كيبغيو، وكنبغي بالاحرى نلاقيه مع الوليدات باش يلعب، حيت اختي في الدار غير بوحدو، ما نكذبش عليك ما كيلعب غير بوحدو. مرة مرة اللي كنت مساليه كنلعب معاه، mais اغلبية غير بوحدو. كنقول ليه ربع نديه لل sport يدير هاد activité هادي ديال جيمناستيك، ومن بعد نسوان بحال اليوم اختارينا la piscine. انا اختي موجده الحويجات، موجده sac ي، موجده موزيطي، غيخرج نديه اختي. اصلا الحال سخون، هكا ندوز وقيته مع وليدي زوينة. زيطي وبديت نعمر فيه، سحاب لك غدا الحمام، ما غداش اختي الحمام. كنوجد اختي على la piscine اليوم الاربعاء، ولدي ما قاريش، عنده اختي sport، كيمشي يلعب جيمناستيك ومن بعد كنديه يعوم. اليوم الجو زوين ماشي ديما. غير وجدت اختي داك الموزيط، وجدت فيه الفوطات، وجدت فيه اللوازم ديال la piscine، هزينا la carte، هزينا خوتي اللي يعود يدور البرد. كشتي هاد الجو في فرنسا داير بحال الزمان، حتى كيتقلب عليك في دقيقة ما كطيح الشتا ولا كتجي شي كارثة. هنا l'écran عصرتها عصير، ما بقاش فيها، باقا اختي ما نتسقرا، ما اختي باقا ما بغاش نبدا l'écran ديالي الجديده، باقا اختي ما جربتها ما حليتها، باقا هكاك تسمع فيكم. قلت تنعصر هادي ما يبقاش فيها، واش اختي الضياع. المهم اختي الكسوة اللي ما حملتها ما قبلتيها راه عجبتني، انا لبستها، درت اختي مضادري ديال الشمس، جات على قدي. البنات انا راه كنت غليظة وضعافيت، غيبان لكم عا من درعيه ولا في راهم مترهلين، باش ما نكذبش عليكم عندي الترهلات غير في درعيه، في بلايص اخرين ما كاينينش، غير في درعيه. انا لبست كسوه والله البنات اللي عجباتني، قولوا لي كي جاتكم، واخا نتوما ما عجباتكمش، المهم انا مريحه عجباتني. هنا صافي ولدي سالا sport وشدينا اختي الطريق direction. هنا خدا هاد البونبو ما بغاهاش، عطاها لي، قالت انا ما عجبتنيش. صافي اختي عطيتها لي، قلت لي شير بابا باها ما عندنا ما ندير بالسكر، حنا انت كنتي في ال sport باغي تضرب لي في السكر. والمهم شدينا اختي الطريق، كي قلت لك الناس خارجين والجو جميل، هنا الناس كتخرج في الشميشه. ما كرهت انا نرجع للدار نخمل اختي، خاصنا اختي نضربها للدار بشي تخميله. mais قلت معليش اختي اليوم الاربعاء ن profiter مع ولدي، الساعات اللي كيجيو ما كيتعوضوش. ايوا هنا اختي دخلنا la piscine، ها هو قدامك اخوتي، خلصنا، كان الجو زوين اليوم، خرجنا برا، مولفين نبقاو على الداخل في داك المسقف. الجو زوين وجا حدا الواد واحد المنيضر ما شهيتك، تلاقيتهم واحد العيالات، تحية لهم، سلموا عليا حتى هما مساكن. تحية لكم كاع البنات اللي كيتلاقاوني وكيسلموا عليا، كنفرح والله الا. مقسم معكم الحيمات ديال النص ديال الشهر. هنايا الدجاج اللي غسلت معكم، عرفتي خرج بيض بيض كيشقشق. هنايا عندي كيلو الكفتة وعندي شوية ال saucisses، وهذاك الدجاج تقريبا كاين فيه 3 كيلو. عاد راه عندي الفريغو مازال يعني فيه الدجاج، داكشي علاش ما كثرتش هاد النوبة هادي، يعني جات الكمية اللي غدي ليا حتى لاخر الشهر، حيت عارفه راه مازال كاين. وعندي الحوت، جبت ال saumon وجبت الدواره، نصها كليناها ونصها راه بقى درتو في الفريغو. هنايا هاد الطريقة زوينة البنات اللي كنقسم بها الكفتة، يعني شوفوا انا غير كنشارك معكم افكار. كاين اللي كيشد الكفتة وكيكلبزها هكاك ويلوحها، كنت حتى انا منو وليت كندير لها هكا دغيا كت décongeler وكتجيني ساهله. هادوك درتهم كويرات صغار على حساب الهامبرغر لولدي، وهادو غادي نقسمهم ثلاثة الميكات. من الاحسن ديروا الميكه الصغيرة من الاحسن، لحقاش الميكه الكبيرة الصراحة كتبقى غير تضيع، ماشي قلت زعما قصدا يعني كتضيع الميكه، لا يعني هكا كتجي pratique في الميكه الصغيرة. المهم كنشد الكريه هكاك وكنضغطها بيدي وكنديرهم حتى في الحطه في الفريغو، الصراحة كيجيو زوينين وكيجيو انا علاش درت هكا، يعني ملي كي décongelaو بالزربه، ما كياخذوش معاك الوقت باش كي décongelaو الصراحة دغيا. المهم هذه خليتها كبيرة، قلت بالك شي نهار كندير شي طويجين غير ديال الكفتة والبصله، كيجي هكا زوين مع les frites ولا كيجي زوين. المهم كنقسم كل يعني افكار في راسي، كل وحده واش غندير باش شتيهم كيجيو هكا زوينين، كتعذبي معاك كاع راسك. هنايا ال saucisses هاد الكمية غير لولدي، غادي نقسمها على جوج، غادي نديرها في نفس الميكه. كنشدهم اختي كندور دوك المصارن شمال يمين شمال يمين حتى كيديروا وصافي. ومن بعد هذاك الدجاج غادي نقسمو حتى هو على جوج، يعني كل كيلو غادي نديرو في ميكه باش هكا. داك الدجاج صراحة خديته على حساب نحمرو نديرو في الفران مع الاعشاب المنسمه، كيجي خطير، داكشي علاش خديته. وهذاك الكيلو ديال الجنيوحات غادي نرقدهم على حساب نديرهم للغدا. هكايا كيجيو زوينين. وهكا اختي كتعرفي كيفاش تبدلي، ما تبقايش تشري داكشي كثير وتجي اختي décongeler وتخلي. راه اللحم في ال congèle راه اختي ماشي صحي، خصك تجيبي داكشي اللي غتقضي به. وانا والله الا اختي لا باقي اللحم لا شفتو راه ما جبتوش، باقي عندي جوج ميكات، حيت اللحم كنستهلكو غير في كسكسو. هاد الجناوح كنت كنصايبهم في السناك اللي كنت خدامه فيه، زيدي نشارك معاك اش كيديروا فيه وكيجي بنين ما تشبعيش منه. هادو راه جناوح غير مقطعين، غسليهم مزيان بالخل والملح وداك الشيء، ولا ما تغسليهمش شغلك هذاك، مقطعين هكا طرافي. اش غندير ندير ليهم؟ غادي ندير la moutarde، شتيها كتعرفيها هذيك الصفرة، واحد المعيلقه ماشي بزاف اختي باش البز ياكل معاك. هنا عندي الملح والابزار مخلط غير شوية لحقاش la moutarde مالحه. وغادي نديرو هنا الصوجه حتى هي مالحه، donc غير شوية شويه، الله يرضي عليك. هكا غادي بقات مرة رمضان غير شوية صافي. سدي واحد العصيره ديال الحامض، عاد تبعيني وسكتي. الا ما جربتيش الحاجة بقيش تهضري هكاك اويلي مال هادي مال هادي مال هادي، راه قلت لك ياكي. ودابا اختي غندوزو للتوابل. عندي هنا الثومه والاعشاب المنسمه مخلطه، شنو فيها الله اعلم، راكي عارفه الاعشاب المنسمه ياك، وهي هذيك. هنا واحد شوية الزعتر، مبقاش عندي بزاف، شوية ديال الزعيطره حتى هي غير شوية. البنات جربتوا الدجاج، بزاف منكم جربوه وعجبوه، عجبكم، كيجي زوين هذاك اللي طيب في الكوكوط حتى هو. هنا سكينجبير، المهم هادشي من الاحسن ديريه بالليل ياك. هنا تحميره باش يجيك احمر وزين. انا كندير كنكثر اخواتي، كنبغي دوك الفخيطات يجوني حمرين، شتيهم هكا واحد المعلقة جيده. والكركومه بطبيعة الحال تصفيره اخويتي، ماشي الكركومه ديال الهنود، عاد تصفيره. صافي اخويتي درنا كلشي. ايوا دركا خدمي يدياتك، رقدي هاد الشيء، رقدتيه بالليل تبارك الله كان احسن، ما رقدتيش اخوتي واحد جوج سوايع ولا ثلاثة. غتسولي اختي على القزبر والزيت، ما كنديروش انا حتى كنبغي نطيب. هادي اختي من سر المهنه، ضروري الا بغيتي العطريه تدخل وداكشي يجيك بنين ومنغنغ، ما ديريش ليا الزيت والربيع هما الاخرين. الربيع اختي راه هو الاخر مع الزيت، شفتي كيبانو هك محمرين. وسير اختي تنطيبوهم ونتلاقاو صافي. دوكا جيت عطيتك على الاقامة، حفظي الفيديو باش تدوري دوره وترجعي ليه. يلا سيري.